لكم شغلات بدرهم، بدرهمين، 3، ب5، ب10، ب15، ولكن هذا بدرهمين، هذا بدرهمين. ومقشر للقهوة العربية، مقشر للوجه، هذا 3 دراهم، وفي أنواع مختلفة. هذا سعره على 5 دراهم. عندهم كمية عطور وهالأمور. الحبة من هذيلا، الحبة على 3 دراهم، الأربع حبات على 10 دراهم. هذا ال set ب 15 درهم، ال set هذا ب 15 درهم. عندهم انواع مختلفة ومتنوعة من الروائح الموجوده. هذا ال set ب 15 درهم. شغلات النسائيه، المكياج ومستحضرات التجميل، هذيلا على 3 دراهم، 3 دراهم. foundation وماسكارا وهالاشياء على 3 دراهم. في هذا عندك، هذا على 3 دراهم، على 3 دراهم، بدرهمين وبدرهمين. هني ب3 دراهم. eye shadow على 5 دراهم. هذا ال eye shadow ب10 دراهم. الشكل هذا حلو يجي منه. هذا بلاشر على 4 دراهم. مجموعة الفرشاة هذه ب5 دراهم، على 5 دراهم. في نوعين، هذا واحد، هذا واحد وهذا الثاني. عندهم مال اظافر ب3 دراهم، هني ب3 دراهم. مجموعة متنوعة مختلفة. هذا اللي موجود هني ب3 دراهم و5 دراهم. القسم اللي موجود هني هذيلا يا 3 دراهم يا 5 دراهم. في بعض الاشياء ب 2 درهم. مجموعة الفرشاة.